ضحية المطرب الشعبي عصام صاصا. بص بالعربية كان شارب، ما انا عارفة كان قاعد بالظبط، مش يخلوا بالهم من طلع على لهم متعايشة مع أربع عيال، أصغر واحد فيهم عنده 3 سنين. حرام اللي بيعملوا في الناس ده، ينزل ميت راح يجيب لهم نغمة عايز يجي بس قالوا لي هو عصام صاصا اللي بص كان ماشي ازاي معرفش، كان سايق ازاي معرفش، ده ضحايا تحت رجليه ولا بالظبط ماشي ازاي، نظامه هو نظامه هو ماشي ازاي، كان شارب، كان ماله مبسوط، لازم يسوق بالراحه ولازم ارواح الناس مش لعبه في رجليهم. الناس اللي انت بتاكلهم في رجليك انت عشان ما خاطر ما مطرب لازم يخلي باله. لا القانون بيطبق على الجميع والله يا امي، ما تقلقيش، يعني العداله في مصر لا يمكن ان تهتز ابدا، لازم يكون عندك يقين. بالله بس هو ماشي ازاي يعني عشان يعدي الطريق واحد يكنس ويخبط ويموت من غير رحمه ولا غير اي حاجه. فطلع على لقمه عيش يسترزق لعياله، يا ريت عنده حاجه ولا عنده حاجه. هم سايقين ازاي؟ ده روح الناس تبقى ده بالظبط. لا طبعا. على لقمه عيش يقول لي ابنك مات. اعمل ايه انا؟ اعمل ايه؟ واحد طلع على لقمه عيش الصبح، والله طلع على لقمه عيش، والله طلع على لقمه عيش. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. ان ابني مات، الله اعرف ان ابني مات وفايت 4 صغيرين وطلع على لقمه عيشه، يعني لا طلع لا جاي من مسرح ولا جاي من السينما، ده طلع على لقمه